غادي يقول لك هاد الام حمقايه خلينا حومق اللي لقى راحته في الهبال ما عنده ما يدير في العقل. قرعه ماما ديالو، ها هي ديال القرعه ديالو. ها كانت ديك السعله ناشفه في الصدر وما كتبغيش تخرج. راه هو ملي كتستعملو كتبدا غير بيومين 3 ايام كيبدا داكشي خارج، داك الوسخ اللي في الصدر كامل كيخرج. السلام عليكم، شخباركم؟ لاباس عليكم؟ كيف نتوما؟ شخباركم مع هاد البرد؟ وشخباركم مع اللي عنده شي حساسيه واللي عنده شي خنافر كيهبطوا؟ شخباركم معاهم؟ خنافر كيهبطوا ولا كيطلعوا؟ لا ويلي كيهبطوا الله يسكت كتبدا عينينا الدمع وكيبداو خنافرنا هوادين ماما تقول لهمش الخنافر ماما، قول لهم منيخرات هكا خنافر خسرتيهم. لا ما نبداوش من الاول غير كمل الفيديو. كمل كيبداو المنيخرات كيهبطوا. انتم عارفين في هذا البلد راه كنبغي نضحك معاك الوليده. نضحكوا انا وياك ونضحكوا المتابعين حيت الخنافر كيجيو كبارين. غادي يقول لك هاد الام حمقايه خلينا حومق اللي لقى راحته في الهبال ما عنده ما يدير في العقل. حيت الخنافر كيجيو شي حاجه كبيره كيجيب الله بحال شي واحد عنده شي 2 تقبات في وجهه كبار. لا يخطي علينا الخنيفرات ماشي الخنيفرات المنيخرات ولا النويف شو كيرجع زوين دابا. يلا ماما كمل اسمع لي. والله العظيم. ايوا غنعاود لكم القصه ديال هذا الدواء. راه مفيد بزاف. عاد انا وحده من العائله ديالي ما غنقولش سميتها وصافي قريبه لي بزاف. عاد كانت مرضات بزاف بهاد النزله وداكشي وباها كان شنو تيقول فيها غير النزله انا نعطيوها غير فيتامين. كان ديك الساعه الفيتامين سي كيقيل يحرك لها في ديك الفيتامين سي ويعطيها. واحد النهار انا مشيت لعندهم البنت كنشوفها بحال اللي سخفانه مقاديه. جيت انا قلت لاختي ما يمكنش هذا الشيء ودابا ضروري البنت تديوها للطبيب. ملي ديناها للطبيب صرنا ريه عندها متقوبه 3 ديال التقبات في الريه صعيبه. 3 ديال التقبات في الريه. ايوا بغينا نحماقوا عرفتي تسطينا وصافي. عاد عطانا الطب باش نديروا لها بيتا بوحديتها ماكلتها بوحديتها تبصيلها بوحديتها. يعني شنو التهاب ولا مرض السل ولا شنو هو كان؟ التقيب الريه راه ماشي ساهل. راه الله يستر شي حاجه بحال مرض السل. الله يستر. الله يستر العباد كاملين. ايوا المهم راه دارت الدواء الطبيب ماشي ما دارتوش ولكن عالجناها. الاكثريه حنا بالدواء ديالنا اللي كنعرفوا. كانت جدتي الله يرحمها كانت عندها واحد الركنه فيها ديال العشوب بحال اللي دايره دابا انت. دابا نوريها لهم. دايره انا دابا والله العظيم بحال اللي دايره انا دابا. وقابلناها بهذا الشيء ديالنا الدواء ديالنا. طبعا بالدواء الطبيب هي متقوبه. ايوا بقينا كنكافحوا معها كنكافحوا حتى تبارك الله برات. ملي عملت الراديو صبنا الحمد لله داكشي تسد ما بقاش الريحه ديالو. وعاد الحمد لله عاد شفتها مسكينه تصحنات وعاد مسكينه بدات تقدر توقف وتقدر تحرك. كانت غير بحال اللي سخفانه ديما بحال اللي سخفانه. وعاوتاني نيت راجلي تا هو كان عنده مسكين الربو وبا سيدي قلتي لي تا هو الوالد ديالو. وهذا وحمويه الله يرحمه. لا با سيدي اللي هو باك الله يرحمه. كلهم انا غنعاود على حمويه الله يرحمه. عمتي الله يرحمها حمويه تا هو الله يرحمه. تا هو تعالج بهذا الدواء ومفيد. دقه بطله كما كتبت انا داك كما تيقولوا الناس. كانوا كيديروه الحمويه الله يرحمه. وعاوتاني انا راجلي براسو تا هو مسكين كان عنده الضيقه والربو مسكين كان كيعاني. وانا لقطته منهم بديت كنديروا له تا هو ملي كيدير هذا الدواء ما كيكملش داك 7 ايام تيبدا يتنفس عليه الحال وتيكون مزيان. كان بعد شي مره مسكين كيبات ما كيقدرش ينعس هكذا نعس فوق الخديه تيكون جالس هكذا والخداديم موراه. زعما عانينا معاه مسكين عانينا معاه. ايوا درنا له صوبنا له حتى هو هذا الدواء. ايوا هذا الشيء اللي غنقول لكم راه هو دواء مفيد بزاف. عاد مفيد اش غنقول لكم مفيد. واخا تسمعوا بالعاديه الدوايات راه 2 دوايات 2 الحاجات 2 العشبات
كيمكن لهم يداويو بزاف ديال الامراض. هو داك راه عرفتي شنو كيعمل؟ بحال دابا الا كانت ديك السعله ناشفه في الصدر وما كتبغيش تخرج، راه هو ملي كتستعملو كتبدا غير بيومين 3 ايام كيبدا داك الشيء خارج، داك الوسخ اللي في الصدر كامل كيخرج. اوكي قلتي لي ماما، قلتي لي حتى على الحساسيه، حيت انت دابا راه فيك الحساسيه وهذا وقتها كيداوي الحساسيه وكيداوي بزاف. المهم الجهاز التنفسي كامل. وري لهم القرعه ماما ديالو. ها هي ديال القرعه ديالو، ها نتوما راه واجده ومصوبه وكاتبه عليها بالبنط العريض، حيت كنسى عندي بزاف القرعات. علاج الحساسيه والربو ديالها كنكتب عليها باش. والغطيطيه راه هي ديك، شوف الغطيطيه الا كانت الحديد غلفوها باش ما باش يبقى لكم. راه هو كيمكن له يبقى عام عام ما كيطرالو حتى راه ديجا كتاخذ منه، ديجا كناخذ منه انا ملي كنمرض، راه هو زعما خطير. المهم دابا غندخلوا في المكونات ديال هاد الدواء وشرحنا كل حاجه بشويه وشحال الكميه وفوقاش يمكننا ناخذوه وكيفاش. ان شاء الله انا كنعاون هذا بشويه شويه. نقول لكم حيت انا كنصاوب بزايد. المهم ها السينيه، ماشي راه هو داك ماشي كل نهار غادي تنوضوا تصاوبوا. دي السينيه ديال زلافه ديال الفول. وبالحق ملي تجيب الفول ماشي تغسلو، ضرب له مسحه مزيان بشي دغه نقيه، يتمسح ويتنقى، لا فيه شي حاجه كامل على الضفر يتنقى مزيان. ها هو ان شاء الله بحول الله. وطبعا النافع هو تجيبو، بغيتي تغسلو هذا النافع من الحجر، بغيتي تغربلو في شي غربال تسوس منه الحجر وضرب له حتى هو تنقيه، وما تسخنوش فوق العافيه، سخنوه في الشمس. غادي ديروا المسكه الحره. ها هي دي، وريها له ماما. معلقه كبيره ديال المسكه الحره غادي قلبها ماما باش نوريها له. ها هي دي. لا قلبها بالظهر باش يشوفوها. ما كايناش. ها هي كون جبدنا شويه نوريوه لهم، حيت كاينين الناس اللي ما كيعرفوش. الناس راه كيتفرجوا فينا بزاف ديال الناس من الدول العربيه. راه داك النهار جاني واحد التعليق من واحد الاخت طلبت مني شي حاجه، ان شاء الله غادي نديروها لها ان شاء الله. ماشي من المغرب، فخصنا نشرحوا لهم شنو هي المسكه الحره. عقل الا شافوها يقدروا يعرفوها. هادشي علاش هما تيقولوا لها الميستيكا. برافو ماما. المهم تيقولوا لها الميستيكا. ها هي نوريها لكم، صورها لهم. ها هي. وبالنسبه هذه راه كناخذ معلقه كبيره. لا القياس هذا نصفه معلقه كبيره، وكنطحنها بواحد شويه ديال السكر مزيان، كندقها في المهراز. بالمهراز كندقها مزيان بشويه، واحد الفتيوته ديال السكر، وكتزيدوها مع الخليط كامل ان شاء الله. وبالنسبه للناس اللي كيتفرجوا فينا من الدول العربيه، تحيه لجميع المتابعين ديالي في جميع انحاء العالم كله، باش ما ننسى حتى شي دوله. غير بغيت نشرح لهم بالنسبه لهذا الفول، راه تيقولوا له الفول المجروش الابيض، راه هو معروف، وهذا اليانسون حتى هو معروف وصافي. وغادي توريكم ماما طريقه استعمال وكيفاش بالضبط. يعني يمكن لك تستعملوا الدواء هذا خاص بالناس اللي عندهم الربو او الحساسيه او البلغم مثلا، باش يخرجوا البلغم اللي عندهم في صدرهم. وكينفع في الريه بزاف عاد. يلا كيسرح الجعاب ديال الريه. المهم ماما وري لهم الطريقه. ها هو هذا كنوض الصباح على الريق. لا ماشي الطريقه، كيفاش غتصوبوا بعدا هو الاول باش يعرفوا. ان شاء الله. هذا الفول انا قلت لكم ملي كيتنقى كل شيء، راه كنطحنوه مزيان وكندوزوه في شي غربال ديال الحرير، شي غربال يكون رقيق اللي ما يدوبش ديك الشيء اللي حرش فيه. هذا واليانسون حتى هو كذلك، النافع حتى هو كذلك، حتى هو كيطحن مزيان، حتى هو كيتغربل في شي غربال يكون رقيق بزاف. والكميه يعني باش دير زلافه باش دير قرعه بحال هذه، باش دير قرعه بحال هذه يعني تقريبا 250 غرام. وهذا القرعه راه يمكن تدوز لكم النص د البرد. تعاود تصوبوا حيده، حيت اي دواء خصو المداومه. خصو المداومه. ايوا كملنا الطريقه ماما بالتفصيل. انا قلت لك غادي طحن الفول وتغربلو مزيان، النافع وتغربلو مزيان والمسكه غديروا في شي جبانه هكذايا واسعه، وتخلط داك وتدق المسكه الحره حتى هي في المهراز، وغادي تقبض تخلط داكشي مزيان، الفول مع
تعطيه واحد الخلطه مزيانه بيدك. وهذا ماما دابا اللي عندنا ها هنا، هو دا عندي مصاوب، ها هو مصاوب هنايا، ها هو مخلط مصاوب ناضي. بنا انا نوري خديته من لكم. القرعه. انا دابا البدو ديال البرد درت القرعه ها باش ساليت وحده وهذه دابا الثانيه. ها هو. وما تنساوش راه الفول راه بحال اللي كتاكلي المغنيسيوم، فيه المغنيسيوم فعلا، فيه البروتين. وقريت عليه انه هو ولا النافع كيعاون على الانسان اللي عنده التهابات في اي بلاصه، في اي بلاصه كيحيدها. راه هو افيكاس. انا فيما كتقول لي ماما شي حاجه كان نحاول انا نتعرف عليها اكثر واكثر، فهمتي؟ هذا هو اللي كاين. وانا براسي كناكل. غادي نقول لكم الطريقه ديالو الاستعمال ديالو. هو معلقه كبيره هكذا ها هي معلقه كبيره. وغير ملي تحشيو المعلقه كبيره ما تطلعوش نفس الطبطه باش ما تشرقوش فيه. وغادي تدوزوه بالماء دافي. ما بغيتوش غديروه في دانون. بغيتو تدوزوه بالحليب دافي دوزوه بالحليب دافي، يعني كيما سهل عليهم غادي ياخذوه. درتيوه في دانون زيدوا معاه ديك المعلقه د العسل. هيا جبت لكم ماما هنا الماء دافي والعسل. زيدوا معاه الطريقه باش كتاخذوه هي باش تاخذوه. خصكم ما تطلعوش النفس، ما تهبطوا باش ما تشرقوش، غير بشويه وصافي. واخا ياخذوا نص معلقه صغيره ويكملوا معلقه واحده اخرى جوج. ديروا فمكم وشربوا عليه الماء. انا غنديروا فمي دابا حداكم ونشرب عليه الماء وانتم كتشوفوني. بسم الله. غير بشويه عليك، كان عمرتيها بزاف. غادي تنوضوا في الصباح. انا ما فطرتش على ودكم باش ناكلوا على الريق، باش نشربوا على الريق. نوضوا في الصباح على الريق، تنوضوا تعملوا اما ميها دافيه تخلطوا فيها هذيك المعلقه د العسل. ما عندكمش العسل شافكم الله وعذركم، ديروا اما في دانون اما في كويس ديال دانون، خلطوه كيما سهل. المهم يكون في الصباح. الا كان الواحد فيه ديك الربو المزمن مضيق بزاف، يعمل معلقه في الصباح ومعلقه في الليل بالحق من بعد ما يتعشى ويقطع الماكله. يعني يكون تعشى بكري وهضم واحد الساعتين قبل ما ينعس ولا هذه عادي ياخذ. ما يزيدش ياكل، يشربو وينعس بحال هكا. والصباح على الريق. ايوا هذا هو. هو دواء ديال سيدنا اسرافيل، دواء ديال الفراغ. دواء صراحه انا كنعقل ديال الجدود والسلام. وحتى انا جربته. انا مني كان تجيني السعله كناخذو زعما الصراحه لا غد ليه كان القراص يخرج داكشي اللي في صدري كله كيخرج مضيق، وديك العقده هنايا ما كتبقاش. سبحان الله. وما تنساوش بالله دابا هاد الفتره ديال هاد الوباء وهاد المرض اصلا الجهاز التنفسي كامل راه هو معرض للخطر دابا بزاف. الله يشافي اللي مريض. دعواتنا الناس اللي مريضين كنتمنى لهم الشفاء العاجل يا ربي. وهذا ما نقولوا الله يرفع علينا هاد الغمه يا ربي يا ربي. وغنقول لكم واحد الحاجه، ماشي تاكلوه 3 ايام و4 ايام وتقولوا لا، كلوا شي 15 يوم متصله مع بعضياتها. الا بغيتي الشفاء العاجل ضروري اي علاج، وهذا علاج طبيعي. وان شاء الله يجعل لكم هذا الدواء بالصحه والعافيه للجميع ان شاء الله بحول الله. وانا راه هو عمرو ما كيخطاني، دائما عندي دائما كتسالي قرعه كنصاوب قرعه جديده. غنقول لكم بكل صراحه لان انا عندي شويه الحساسيه، وتنطلب منكم هذا الدواء. الله يجازيكم بخير، الله يجازيكم بخير. اي واحد تعرف شي واحد عيان ينعتوا له، انا فسرت لكم بالتفصيل. يصيفط له يبارطاجي معاه الفيديو ويشوف. او اللي دارت بنتي تبارطاجيو معاهم الفيديو باش كل شيء يتنفع. انا بغيت كل شيء الدواء وكل شيء يتنفع. هادشي اللي غنقول لكم. وما تنساوش ماماكم الحاجه باهيه، ما تنساونيش من اللايكات ديالكم ومن الكومونتيرات ديالكم الزوينين. هي رجعت يوتيوبوزه ياكي رجعتي يوتيوبوزه. كنضحك مع ولدي قال لي كنعيط لك ماما ما كتجاوبنيش. قلت له شوف انا رجعت يوتيوبوزه. وعرفتي بقى كيضحك. الله يخليك لينا، يخلي كاع الامهات كلهم. انا فرحانه كندير الاجر واخا غير بفمي. الحمد لله كندير هذا الاجر، يا ربي تنفعني به
يا الاخيره ربي ديالي يا ربي. ما يا عرفنا ربي، شحال وكنتمنى بقالنا لكم معاكم. الدعوات لينا حتى هما هذا ما الا كان. الا وتنتوما جربتوا شي دعيو لنا. وصفه وجات معاكم، كنتمنى لكم تدعيو لي غير مع المهمه بالصحيحه. يا الله ربي يجازيكم آمين يا بخير. ربي. هذه اللي صحة للجميع كنتمناو يا لكم. ربي. وشكرا حنا لكم كنتمناو وشكرا الصحة للجميع، لمتابعتكم. والله يوفقكم لما فيه الخير. هادشي اللي غنقول لكم. امين يا ربي. وكنبوسكم كاملين وكنضمكم عندي كاملين. لا لا يخطيك. يا الله، مع السلامه. باي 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 باي.